veya bir başka بيسان. بيسان، وين بيسان؟ قاعدة بغرفتها يا بيك. لا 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 بيسان. بتصدق ما إلي ولا صورة معك؟ دايما بتصور أنا وابني. شو اللي ذكرك بهي الصور؟ عم دور على ابني. شايف شلون نظراته بريئة؟ لا تعملي هيك فيني. يا ريتني لو مصورته أكتر من هدول لما كان بريء، لأنه هدول ما بيكفوه. أنا ماني قدرانة صدق إنه ابني مغتصب وظالم كمان. ما عم أتقبل فكرة إنه ابني بالسجن مع المجرمين. أنا بدي إياه يرجع بريء مثل ما كان بالصور. كيف فيني رجعه لهديك الأيام؟ بدي يرجع هداك الولد سليم الآدمي يلي كل الناس كانت تحبه. كله بسبب الحي اللي اسمه.